بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وش راكم حبوباتي؟ وش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا فطرتوا على خير وعافيه ان شاء الله يا ربي. كما تشوفوا جيتكم مقتطفات من اليومين اللي فاتوا. اعذروني على الغياب، راني شوفوا رمضان هذا راني مانيش مواظبه، التصوير جايني ثقيل مع التعب، مع المرض وسي مع الانشغالات بزاف تاع الدار وتاع الولاد، هاكم تعرفوا. الله المستعان، ربي يقدرنا. من ذاك هاني نطل هيك عليكم نشارككم مقتطفات من يومياتي. ما نقدروش نشاركوا كيما نقولوا كلش الوقت، la vidéo راح يجي طويل ونهار aussi طويل وفيه شغالات بزاف. راني غير نصور هكا مقتطفات وفرات. النهار هذا كيما تشوفوا الصباح بكرت كيما هكا دجاجه. لهنا الدجاجة جاتني مشوطه بعد وش هي، قصيتها وغسلتها مليح بالخل والملح. لهنا كمية aussi تاع اللحم aussi قصيتها وخبيتها. هاني قلت لكم نشري كيما نقولوا تاع اسبوع، دركا سمانه 10 ايام. دركا ملي دخل رمضان كملت الكمية الاولى، شريت كمية قليله تاع اللحم مع الدجاجة، فوت بها الايامات تاع رمضان هذوما اللي فاتوا. دركا زدت لحقت كمية اخرى نزيد نغسلها ونخبيها في ال congélateur باه نلقاها واجدة نطيب منها حتى نكملوا رمضان على خير وعافيه ان شاء الله يا ربي. لهنايا كيما تشوفوا الدجاجة قلت لكم كانت مشوطه بعد منقيه، قصيت كيما نحيت الزوائد تاعها وفرات. ونهار اليوم aussi كان العشاء تاع النصفيه، تاع نصف تاع رمضان، تاع النصفيه. كل واحد كي واش يحب يطيب. احنا في الشرق مشهورين بزاف بزاف beaucoup plus نديروا الاطباق التقليدية، كل واحد واش يدير. كاين اللي يدير الفطير، كاين اللي يدير الشخشوخه. انا اليوم سخفت على الكسكسي وما كثرتش، درت كمية قليله خلاص، mais في الاخير والله تكلت كاملة ما بقاتش. زوجي قال لي كي شاف الكسكسي قال لي ماهوش نهار تاع كسكسي، يعني هو اصلا ما عندوش حاجة في les pâtes، هو من فوق الشربه. Deuxième plat هذا يدق منه فرات، même كون ما نطيبش deuxième plat عنده عادي. و mais في الاخر كي تكل الكسكسي قلت له وين هو الكسكسي؟ قلتي نهار ماهوش تاع كسكسي، هاو تكل كامل. درت كمية قليله وتكلت. لهنا كل واحد قلت لكم واش يحب يدير في عشاء تاع النصفيه. شوفوا انا الدجاج كي عدت صايمه زعفت وخلاص، الريحة تاع اللحم وريحه تاع الدجاج ما قدرت لهاش، راني بالسيف غسلته نتباوع، وليت غسلته مليح بالخل والملح، نحيت له خلاص الريحة هذيك اللي فيه تاع الدجاج تاع اللحم خضر. بصح اللحم ما نغسلوش بالماء وملح، حقيقة نغسلو غير بالماء برك، اللحم ما يجيش فيه ريحه كيما الدجاج. والدجاج كي تغسليه بالخل والملح كيف كيف يتنقى ويبيض وما تقعدش فيه الريحة. ولهنا شوفوا انا كنت غلبانه، انا كنت déjà قاعدة نخدم، صبحت مع كيما قلت لكم كيما هكا مع هذا ما كيما هكا الشغالات تاع الكوزينة، ونلقى الزوج يدخل لي بتشينه هذيك تاع العصيره sachet معمره، قال لي عصريها لي للفطور. زدت وليت على ساعدي نعصر في التشينه هذيك. واش نقول لكم، نخدم بالاعصاب، نخدم ونكرزه. كي نعود صايمه ما نحبش نكثر هذاك الهرج هذاك والعراك، ولا نحبش تلقاني غير ساكته وفرات. لهنا aussi نتمنى الشفاء لكل مريض، اي انسان جاته هكا حاجة ما كانش معول عليها، نتمنى له الشفاء العاجل يا ربي. surtout المرض هذايا هكا اللي على غفلة، ساعات تجيك حوايج كيما هك ما كنتيش مديرتها في الحسبان، mais يقول لك تاع ربي مرحبا بها. اي حاجة تاع ربي سبحانه هاي تسمى زكاة النفس. اي مرض اي حاجة، نقبلوها ونصبروا لربي وفرات. لهنا شوفوا حبوباتي، نخلي لكم هاو la vidéo ماشي، روحوا نتوانس معاكم شوية، تفرجوا نتوما في la vidéo. راح نقول لكم، شوفوا اي وحده كي تكون محبوبه في الوسط العائلي تاعها، que ce soit من ناسها ولا دار شيخها ولا سلافاتها، ولا تكون بالقدر معاها، ما عندها كيما نقولوا عشرة، مقادرتهم قادرينها، ما كانش مشاكل كبيرة اللي صرات كيما نقولوا. وفي نص هذيك العائلة كيما نقولوا مش المصغرة، العائلة الكبيرة منو من تلقاي ديما وحدة هكا مريضة نفسية اللي تكرهك بلا سبة. تلقاي كي تعودي قاعدة في لمه كيما هكا تلقاي وحده هكا تقولي ليها مريضه هكا، ما مريضه نفسية هكا، تلقايها هكا مغزله منك، ما تبانش معاك، لا تقولك لا واشك لا لاباس، ما تفهميش هذيك الانسانة وش بيها. وهي ذيك الانسانة كيما نقولوا الشي اللي بيها هاو باين. surtout كي تعودي انتي تتشكري في نص المجمع هذاك، مثلا يقولوا هاي فلانه كيما نقولوا فحله، قايمة دارها، قايمة ولادها، ولادها متربيين، ولادها نضاف، تعرف كيما نقولوا تسير امور دارها، تعرف الطيب، تلقايها هذيك الطرف هذاك الاخر يموت ويكمل، ما يحبش انك تتشكري قدامه بالطريقة هذيك، تولي في داخله في نفسه ينشأ هذاك الكره هذاك والغيرة هذيك من جهتك انتي، وتلقاي روحك مكروهة من جهته بلا سبه، من غير سبب. انا العباد هذم اللي كيما هكا ما كيما نقولوا موجودين بزاف في العائلات، ربي يهديهم وفرات، والله العظيم ربي يهديهم. انا بالعكس والله العظيم، شوفوا كي نلقى مثلا ناس تشكر في انسانه وانا الجانب هذاك كيما نقولوا ناقص فيا، نحاول اني نصلح من نفسي، نحاول اني نصلح من نفسي فقط، وما نكرهش الانسان هذاك، بالعكس يزيد يكبر في عيني، نشتيه وكلش. خاطر انايا عندي بالنسبة ليا كيما هكا هذيا مريضه نفسيا، هذه اللي كيما هيك انك تكرهيني من غير سبب، تجبدي روحك مني من غير سبب باين وواضح، على ما واش كاين بعد بيني وبينك باه تكرهيني. عقلية تاع ولاد صغار، شفتوا الولاد صغار كيفاه يتعاملوا، كيفاه تلقاها مثلا طفلة صغيرة تغير من طفلة من صاحبتها، تغير منها وتحاشمها من غير سبب، هكاكا كاينين كبار تانا عندهم العقلية هذيا. قلت لكم تلقاها تكرهك بلا سبة. هذه هي العباد هذوما المرضى. وانا العباد اللي كيما هكا نلقى فيهم، صدقوني نلقى فيهم طاقة سلبية كبيرة. كي نعود قاعدة عم بالك في الجماعة ونلقى انسان زي كاكا، الطاقة هذيك تاعو تنعكس عليا، والله نمرض حتى انا نفسيا، نقول شوفي يعني العباد كيف معاه، تحيري تحيري. قلت لكم لخاطر تعودي قاعدة في امان الله، ما بيك ما عليك، تلقاي روحك محرحره ومغزله هذيك الانسانة، وتلقايها كرهتك بلا سبه، تقعدي انتي تطلعي وتهبطي تشوفي كيما هيك فيها. mais finalement انايا وصلت النتيجة انه العباد اللي كيما هيك، انها الانسانة هذه مريضه نفسيا فقط، ما بها حتى حاجة، والانسانه هذه راهي تحاشم العباد كيما نقولوا بطريقة، حتى المواجهة كيما هيك ولا تواجهك هكا بحكاية ولا ما كانش، تحاشمك بطريقة مستفزة، بطريقة تاع ولاد صغار، ماشي تاع ناس كبار شاربين من عقلهم. مالا انايا من هذا المنبر، واش نقول؟ نقول لي شتانا يشتينا كيما هيك، واللي ما حبش الله يسهل عليه. هذه هي واش نقدر نقول للعباد اللي كيما هكا. وهذه الانسانة اي شوفي يتعس فيك وتلقاها تنشنش على اخباركم، ماذا بها تسمع لك الكبيرة والصغيرة، بصح باه تهضر معاك ولا باه تشتي لك الخير ولا حتى باه تسقسي على كيما نقولوا على اي حاجة او والو والو. ربي يهدينا في العواشر هذه، وربي الدنيا راهي ما كاين والو قسما بالله، مهما تكون كيما نقولوا مشاكل هكا تافهة ولا هداير هكا ما عندها حتى معنى، وربي سبحانه ويسامحه. والعبد وش يكون الانسان باه يهز الغل ويهز الحقد في قلبه ويتمنى الشر لغيره وتلقاه يحاشم، هي تسمى تدخل حتى في صلة الرحم كيما هكا، تدخل في صلة الرحم هذه الحوايج. ربي يهدينا وفرات. شفتوا لهنايا كنت حصرت الجي تاعي تتشينا هذاك جاية تشينا هذيك الحمراء جاية بنينه تسخف، وليت راجلي كي قال لي عصري لي تشينا غلبانه وهكاكا وعصرتها وجدتها له للفطور. لهنا اللي تشوفوا درت هنايا les fonds de tarte هذه تاع les tartelettes، mais ما شاركتهاش معاكم، مليحة بزاف كيما هكا نوجدها ونخبيها في الفريجيدار ولا في المجمد، ومين تحتاجي تخدمي غير الاخر la crème pâtissière تاعها وتحطي في les tartelettes تاعك وتكون واجدة. même كون يجيك ضيف على غراده، توجد كيما نقولوا في وقفه، ما تحكملكش ليد بزاف كي يعودوا هذا ما واجدين. بعد لهنا aussi كنت درت الكفتة بالزيتون، وليت درت الكفتة بالزيتون، راني قلت لكم راني نصور غير مقتطفات في الكوزينة وفرات، ما صورتش حوايج بزاف. لهنا ما فهمتش انا الكفتة هذه، انا شريتها déjà مرحيه. انا كنت كي نشري صدر تاع الدجاج ونرحيه تجي طرية تسخف. من الكفتة دي جاية يابسة، ما هي كفته تاع دجاج بصح جاية يابسة. ما فهمتش علاه. درت لها زعما الروز، حطيت لها العظمة، تفتفتها بالبصل والتوابل والثوم، حطيت لها كمية من الروز، قلت انا باه تجي طرية هكاك وقاصحه يابسة. قلت من الخطرة هذه ما بقيتش نشريها كيما نقولوا مرحيه، نعود نشري ديما صدر دجاج ونوجدها في الدار خير. لهنا هي في البنه هاي جات بنينه الكفتة تاعك، كي تحبيها تجي بنينه ما تكثري لهاش الماء، la sauce تاعها لازم تكون دقيقة قليله. هنا درتها باللحم aussi، كي تكثريها بالماء يجيك صامته. لهنا ما لقيتش عندي الروز مرحي، كنت رحيت كمية كيما هكا في الفرحة تاع التوابل هذيا. وش نقول لكم حبوباتي، راح نقول لكم مشاهده طيبة. شوفوا la vidéo، راه صدقوني يعني ندير في المونتاج بصح ما علاباليش la vidéo وقتاه يهبط، راني نهبط بالويفي والويفي ثقيل بزاف. لهنا نقول لك اللي دخلت معايا جديدة نقولها ديري متابعه حبيبتي فضلا وليس امرا باه يوصلك كل جديد. تهلاو في رواحكم وصحة بعد سحور، سلام. وكاين اللي يكرهك غير كي يشوف الناس تحبك وبلا سبة يبغضك. محبة غالية عند ناسها، وإذا كنت محبوب اللي يهدر فيك غير المعيوب، وكلام المعيوب عمره ما كان محسوب. زهري مسجون وانايا نكومباطي ونطيح ونوض ما نخسر ونراضي. قسما بالله علي العظيم البنات، كون ما تشكريش روحك وتعطي الطاقة ايجابية لروحك وتقولي بلي انا هي لا تنسى، انا هي الساجه، وانا هي القافزة، غتبقى الناس يشكروك. الناس ينتقدوك ما يشكروكش. اختي في دارك كاين انتقاد، في دارك راه كاين انتقاد. واحد يقول لك مالحة، واحد يقول لك سامطه، واحد يقول لك je veux pas، واحد يقول لك toujours ça. في دارك ينتقدوك اختي، غير ولادك في دارك ينتقدوك.